سلام نزا فيديو فريو كرات حواتي كمي لكم كمي كانكم سلام لكم أنا سلام ديك زابير مسكن كم أنا سلام سناي زلخ ودما اسكاتكم ون سلام سناي كتكونوا بعلت ملء تسفاية كمي لكم اللي سرح كمي لكم زلخم بوبتا محرتنا يك أمالاتنا هيدن قل مريم نقدسان ملاختي ترى لأنت مساخاتم يخونا لكم لما عنتي حزالكم زمت أخذ ما أقدستي مخرتات نهيواتنا يبيل زنوركم لايك شير ناغوركم تخاتاتلو حدشت زخونكم دما سبسكرايب قورو مالتيو يغني لي لأخبلكم أقدستي مخرين هيواتنا سبك انتاي يبلني كم مبال حساباتك أي توانزف هيوات أب كل مدايات حل خلاق سلازغونات بزوح أي تربش نكتنبر انبار نكتبلي عيلكا أي تنبر بزوح لو تقطات كتقبر مجمريا فتاريخان نفسخان مخا حاوي هيويو أي ملسلين أي تبل كمتي ذهب كايو عصف كافت آري كتقبليخا طبايكا أوقع زهيوتكا بزوح حق زكا إيو أما عراريو مودعتا زي بلون حالفو زي رسعن شقر يلن سلازي بزوح يتمارر بزلكا مسكن اتوم اتسألهم انت زي فتخا فتاري أي حقوس كان إيو ندك سبات كم سب متن معرق نفسخا أخورهم انت زايد قيد من عقفا إيو اتوم اتقبرم نقرا ننفسخا أنبر نساب إلكا أي تقبر بعلخا أنبر سب كان بركا أي خئلن بعقمخا تخدن سلام جين أو بددر أي تأتو اتي برتوع زمثل وحيج كي مالئكا عبيت أملاخ تعقب قللتي نقرات أكابدكا أي ترأى كل معراء التحساس باخان رأس خان ايو زفتح كاب لعليخا يكرتا كاب لعليخا صاريخا شح سبهانن زبل وشتخا صاريخا بينخا خولة المبال يحيش نبصايكا معارا نفسخا أفكره كاب بزوح تزارب انتاي كم ززرب كتفلت سمعكن مبزحتي او نايلو مساب حقي سلا التزارب كتسألك ايو جن او حقي تنع معتبيا حقيس انت من انبر اي تبتخن اب قعزو هيوتكا نعايز مسل سب اي رخبكن إلكا جيزي اي تباخن نسخاون كتمثل ناتكا ميلا فتر حد ود سب كم سب مدأن زتر ايو كم مخركا دعا عدل هابو انبر نخوصن الكعدل اي تهابو نسخا ختعقبو زي كالكا مستيركا مانم كحقبلكا اي تتصبى نمانم اي تأمن حلمو كفتصم زصعر سب حيال ايو اتي عقمو زحلمكا ازيو بلح ايو عقمخا حلم زبسل سب نصلئي اي هوخن نعرق اجن زقدمو يلن يقرا نببال اي تدونغي عاد تحتي صبوق قرب انت الليخا صبوق صلال تركب مستعي سب انت توغزغزكا بزح سناي نجر تركب مكايدخا علالي اتي غندي صلعقا اب زنبر نيرو ناب عاود تبغيسكا مسمع كعنقفكا كمص ايو معواتكا انبر مبغاسكا سب ايفلط او غزي فتنا زي معقاس اب كالي توسخ فتنا متاو ايو تعقستي هاليخا كمستاوي فققتا بزي قالات نسبات دستا تمطولو هي فطار ايو فشخبل نوح ملحاس زلو حصير ايدي كم زلو ايو زفلط ملحاسكا أدب جبرلو بدحريخا خوينو بحميتا زوج أكاسب انت بزيحو نسخا نقدميت حليفكا كم زلخا ترديخا ننفسخا أطق علنا ندحري تملسكا نقبر ملسي أي تهاب سبات بزعواخا خامنو وزدلي مسلي كفطرو كلو أفقدلهم سبات زدلي ونجر كزارو أفقدلهم نساتهم يفردخا يخون نخاون أفقدلهم بزعواخا نشتن نجر طراي بمحز نقالا كفال زانتخا طراي بمسمع كم أون كتعنقف طراي بمرأي زدلي وخ قبرو فقدلهم
ግን ብዝኾነ ነገር ንነብስኻ ከተረጋግጽ ኣየድልየካን እዩ። ግድን እንተ ክትሐጉሶም ኣቕልቦኦም ክትምንን የብልኻን። ኩሉ ነገር ክትነግሮምን ታሪክካ ንኹሉ ክፈልጦን ክርዳእካን ተቐባልነት ክትረክብ ኣየድልየካን እዩ። ምክንያቱ ዋላ እንተ ትገብር ኣይኣምኑኻን እዮም። ምክንያቱ ድማ ኣእምሮኦም ኣብቲ ብዛዕባኻ ዝኣምንሉ ስለ ዝጸንዕ ንዝብልዎ ቃላት ዝድግፎም ተግባራትካ ጥራይ ድማ እዮም ዝጽበዩ። ስለዚ ኣብ ክንዲ ሰባት ክትስዕር ትሰርሕ፣ ኣብ ምህናፅ ገዛ ርእስኻ ጸዓር። ሰባት ብሂወቶም ከይቅበሩን ክሳብ ዝፈርሑ ንነብስኻ ኣዕሚቕካ ምፍላጥ ጥራሕ። ካብ ገይገታትካ ተማር። ኣወንታዊ ለውጢ ሓቒፍካ ካልእ ሰብ ካብ ዘይብሉ እዋን ንገዛእ ርእስኻ ኣብ ጎንኻ ኩን። መብዛሕትኦም ሰባት ብኸምኡ እዮም ብሂወቶም ተሪፎም። ሰላም ብረኻተይ ከመይ ጸኒሕኩም? ልሎማዓንቲ ሒዘየን ዝመጽኻ ኣገዳሲ ምኽርታት ንሂወትና እዚኣተን ይመስላ ነይረን። ብዙሕ ተማሂርኩምለን ትኾኑ ኢለ ተስፋ ይገብር። ሓቢርኩምኒ ስለ ጸናሕኩም የቐኒየለይ። ላይክ፣ ሸር፣ ሰብስክራይብ ናገበርኩም ኣበራታትዕኒ። ላይክ እስክግበሩ፣ ሸር እስክግበሩ፣ ሰብስክራይብ ለግበሩ። ከዘኻኽረኩም ኢለ ረሲዕኩም ከይትኾኑ እና የኽብረለይ የቐኒየለይ። ብጣዕሚ እየ ለመስግን ንኹልኹም ዘመሕዋተይ ምብርታዕታዕኹም ኣይፈለየኒ።